الخوت، ça va؟ كلشي بخير؟ لاباس عليكم؟ احنا جيناكم فيديو جديد، ان شاء الله من وراها ما يكونوا غير الفيديوهات على الجيب وجليتشات اللي ما عارفهمش بنادم. ما علينا، عندي شي جليتشات اخرين، الا بغيتهم قولهم لي، ديال برا على فري فاير، يعني ماشي وسط ال game. اول حاجه راه عامل giveaway على account level 65، 12 elite pass مشوبي فيه، عامل عليه giveaway. فاش نوصل 10 K غنعطيه لواحد. المهم خلو كومونتيرات في اخر فيديو اللي فيه ال criminel، التصويره ديال ال criminel، خلو كومونتيرات وبارطاجيو القناة عند صحابكم وداكشي باش يديروا لكم لايكات. اكثر واحد داير لي like راه نعطيه لكم. اول حاجة نوريكم هاد ال glitch ديال اليوم، ديال واخا يطردك بنادم تبقى معاه في ال squad. كتدخل الاعدادات، كتدخل الصوت، نشاط في خلفية الجهاز، كدير تشغيل. فاش كدير تشغيل كتدخل مع شي واحد في ال squad. الا كان عندك ايفون راه كطلع غير ال rideau بحال هكا، واخا يطردك راه تبقى دوي معاه. تاني حاجة الاندرويد، ما نسيتكمش، كتخرجوا من فري فاير نتوما كاملكم، كتخرجوا من فري فاير كاملكم بحال هكا. مع تدخل مع ال squad، مع تدخل عند شي واحد في ال squad، خرج من فري فاير كامل هكا الا كنتي عارفو غيطردك، وبقى دوي معاه، ما غيفهم هو والو. ما علينا، انا وريتكم ديال الاندرويد والايفون. الا بغيتو الجليتشات الاخرين ديال تدخل مع شي واحد في ال squad ديالو، تبقى تبهر صحابك وداكشي، تدخل معاه ال squad واخا بلا team code بلا والو، ندخل مع ال squad، قولوا لي نوريكم الطريقه.